السلام عليكم، اهلا وسهلا من جديد. اليوم جبنا لكم تدبيره للوبيا الخضراء ماشطو، كيف ديروا لها. انا جاب لي quantité كبيرة درك هذه، واصلا لونها جاني شوية حسيتها بدات تدبال مدباله عند مولاها. هي قلتي لك ندير لها تدبيره باش ما نحتفظ بها باش ما تضيعليش. جبت اللوبيا تاعي نقيتها كما العادة كاع نقيو، وخليتها ودرت لها الماء وخليتها في هاد البسينه، قعدت ما 2 سوايع ولا 3 حتى حسيتها عاودت طرات، كانت يابسة شغل. درك هذه تدبيره لاي خضرة عندك، زروديه طايله ولا لوبيا الاخرى اللفت، تحسيها دبالت ديريها في الماء وخليها ساعة ساعتين 3، تحسيها ولات شربت الماء وطلعت. هي غسليها bien، زيدي كملي لها غسيلها. شوفي نقي كاع دوك لوبيتك، ديريها في شبيكه في ال potager تاعك، هي في l'évier تاعك وراك تغسلي، غسليها مليح. المهم انا هذه غير راني نشلل خاطش كنت غسلتها ودرتها في البسينه. كي غسلت خليها تقطر bien. انا ما نكذبش غطيتها وخليتها ليلة، درتها في الليل وغدوه الصباح هذا بديت نخدم. جبت المقله اللي غادي نديرها فيها التدبيره هذه، ماشي نفيضوها ولا نديروا الماء سخون ونحطوها فيها ولا نبخروها، لا، هذه ديري فيها زيت، تقبضي اللوبيا تاعك quantité وديريها في ديك المقله تاعك وبداي تقلي فيها. قليها هذه قسمتها حسيت خط على 3 مقالي هكا، قلي قلي شوفي 7 دقايق 10 دقايق وانتي غير تحركي، عندك تنحرق لك، نقصي شوية وراكي تخلطي، شوفي تشرب داك الزيت. من بعد صفي، يعني تكملي كاع ديك ال quantité اللي عندك، ديري كسكاس وطبسيه تحته، ايوا ديري وخليها تقطر هذاك الكسكاس ثاني، غطيها وخليها تبرد ويهود كاع داك الزيت الزايد عليك. تبقى شوفي كاع كاينه اللي شوية تقلات لي حمارت. شوفي هكا غطيها بسربيتها وخليها. من بعد نجيبوها درك، ها هي بردت، الزيت قطر، ها هو قطر لنا الزيت اللي من تحت، اصلا ما كنتش مكثره. ونجيب ساشيات، انا ساشيات تاع congelé كانوا كاملين. وش ندير انا ساشيات تاع الخبز ما نضيعهمش، عشان هما غذائيين صحيين خاطش نجيبو فيهم الخبز، انا نستحفظ بيهم هادو، قلت نخبي فيهم والسلام. المهم نسلك روحي، المهم ما نخليش اللوبيا برا ثاني تقعد تدبال. هي درت قسمتها على، جبت لي حتى 3 ساشيات، درتها في 3 ساشيات تسمى تقريبا هكاك. عينك على حساب لوبيتك وعلى حساب شحال راكي باغية. كي تسحقي من بعد تبقاي تجبدي اللوبيا ماهاش غادي تلصق في بعضها، حلي ال sachet وجبدي ال quantité اللي راكي حابة. تبغي ديريها sautée، تبغي ديريها مرقه، ها انتي واش تسحقيها، وعلى ال quantité وعلى عائلتك وعلى حساب ضيافك. ها شوف ديري هكا sachet عندك تاع congelé، ديري هادو ساشيات شابين وبلعيها غاية هكا، كملي quantité. قلت لكم انايا درت لي 3 ساشيات، عمرتها في 3 ساشيات. الله يوصلنا رمضان ان شاء الله فاقدين لا فاقدين ولا مفقودين، ومن رمضان برحمته. سحقيت نجبد منها، ما سحقيتش راها في ال congélé، ما غادي ماني رافدتها ما والو، نستفاد بها. يدخل عليا ضيف على غفلة، ها يليق هكا انسان المراة تكون دائما مدبره. ها وجاب لك لوبيا quantité، ترميها ولا تخليها تخمج ولا كي ديري؟ مدي اللي عندك جارات مستحقات مديلها مسكينه. des fois ما تلقايش لما تمدي، ما نكذبوش، كاين اللي ما يبغيش يرفد يدي. المهم استحفظي على صويحاتك وكوني مرأة مدبرة في دارك، وكل حاجة اللي ما تعرفيهاش دخلي اليوتيوب راكي تتعلميها. كل حاجة رانا نعلموها، انا تعلمو ونعلموكم معنا، حتى حنا ما كناش معلمين، كل حاجة نجمو لها كاين تدبيرتها. ان شاء الله يقدرني ربي وكل مرة نجبر تدبيره هكا نكون غادي نستحقها نفيدكم بها ان شاء الله. انا هذه درت لوبيا وما يعني دايرة طوماطيش تاني معاها، درت ثاني طوماطيش، طيبت ثاني شوية طوماطيش، قلت نوخرها ثاني la sauce نوخرها على جهة. وان شاء الله هذه تديرها. شوفي باتت هذه في congélé، شوفي يبست ساحت. دوك كي نطيبها كاش نهار نشاركها معاكم، وما تنسالوش ال j'aime، وربي يبارك فيكم حبيباتي، والى اللقاء في تدبيره اخرى او فيديو اخر على حسب الظروف. والى اللقاء والسلام عليكم، مع السلامة.